السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير وفي احسن حال دايما. قبل ما نبدأ الفيديو بتاعنا، اذكروا الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب. لا اله الا الله وحده لا شريك له. النهارده الفيديو بتاعنا حلو جدا وغريب شويتين يعني، بس قلت لازم اشارككم معايا برضه. هو طبعا مش كله بحر وزي ما انتم شايفين كده وميه والواد حميد الصغير والكلام ده كله، لا بس حصلت حاجه كده وقلت اشارككم معايا بقى. النهارده كده كان يوم مش عادي، يوم غريب جدا من اوله لاخره. اول حاجه شايفين الميه البيضه الجميله دي، الميه البيضه الزرقاء الخضراء الحلوه الجميله دي، وشايفين الواد الصغنن اللي في الميه حماده حبيبي ده. بصوا بقى، النهارده حصلت مفاجاه يعني غريبه من نوعها. آه المفاجأة بتاعتي بقالي كتير قوي يعني، بصراحة ما بروحش مصيف او بروح نصيف يعني. السنة اللي فاتت رحنا يوم واحد بس الاسماعيلية، وطبعا كلكم عارفين ان بحر الاسماعيلية يعتبر اسمه ايه، اللي هو المحدود يعني، بحر محدود كده ومش بحر كويس او حلو. المهم خدت الولاد السنة اللي فاتت يوم واحد عشان خاطر كانوا واجعين دماغي، عايزين نروح مصيف عايزين نروح مصيف. المهم السنة دي حصلت حاجة غريبة وغير متوقعة بالمرة. أول حاجة زي ما هتشوفوا معايا في الفيديو كده، كان عندي شغل النهاردة عايزة أخرجه أوردرات. هتشوفوا معايا فراخ بلدي بذبحها وحمام وكده، وكان عندي أوردرات مستعجلة عليها لازم تخرج النهاردة، ما كانش ينفع تتأجل لأني اديت للناس كلمة وكنت مأجلاهم من قبل العيد طبعا. فلقيت جوزي بيتصل عليا وبيقول لي اعملي حسابك النهارده مسافرين. مسافرين فين بقى؟ يعني ازاي يعني مسافرين وايه اللي حصل؟ قال لي لا احنا هنسافر النهارده، انا حجزت خلاص ودفعت فلوس كمان. بصوا بيشيل ميه وبيحط على راس باباه ازاي، شايفين؟ بصوا ده، بصوا عايز ينزل البحر مش عايز يخرج، وبيدخل يعني قلبه جامد في الميه، عايز يدخل في اي مكان عادي مش خايف منها. بصوا ماشي، انا بنادي عليه هنا وده ماشي في الميه. حبيبي يجري بقى وراه من هنا، سيد يجري وراه من هنا، رؤى تستنى هنا، بابا يجري وراه، اللي هو بصوا زي ما تقولوا ما صدق كده ينزل ميه او ينزل بحر. كل ما يلبس او كل ما يغير هدوم يروح ينزل بها الميه، كل ما يغير هدوم يروح ينزل بها الميه. طبعا الشط هنا امان جدا جدا ما شاء الله. احنا اول مره نروح مطروح، اول مره ننزل مرسى مطروح. نزلنا مرسى مطروح حجزنا وما حجز، انا ما حجزتش، هو جوزي حجز فجاه. زي ما انتوا هتشوفوا معايا دلوقتي في الفيديو كنت بشتغل بعمل ايه او كنت بعمل اوردرات ازاي. طبعا انا شايلكوا الصوت بتاع الفيديو، لكن لو شفتوا الفيديو على الطبيعه او سمعتوا الصوت هتموتوا على نفسكم من الضحك. حماده طول الوقت ماسكني ميه ميه ميه، حماه ميه، عايز يستحمى بالميه طول النهار ماسكني على كده. كان اول يوم لينا في المصيف طبعا، وكنا جايين هلكانين وتعبانين، بس الولاد طبعا زي ما انتم عارفين صمموا او اصروا ان هم ينزلوا البحر. هقول لكم حاجه النهارده كده. كان بدايه كنا كان عندي اوردر فراخ تسمين فراخ بيضه بلدي وحمام، مأجلاه من زمان من قبل العيد بكتير. كانوا طالبين، فكانت الحمام عندي صغير، حتى الاوردر ما طلعش كامل لان البط كان لسه صغير شويه، كان لسه عايز يكبر شويه عشان يتذبح. بص دي فراخ البلدي اهي ما شاء الله، دي البلدي المشعر حاجه زي الورد كده، وكان اقصى حاجه فيها كيلو 900 وحاجه، كيلو 950، كيلو 900 وحاجه. زي ما انتوا هتشوفوا معايا كده. المهم طلبية الفراخ النهارده قلنا لازم نعملها النهارده او نجهزها، لان اديت الناس كلمه مش هينفع ارجع فيها بقى. وخصوصا ان هو يعني جوزي كلمني قال لي لا، ده احنا هنقعد 4 ايام بره، هنسافر النهارده وهنيجي على يوم الجمعه. فالمهم ال4 ايام دول بقى ربنا يتولانا. احنا كان النهارده اول يوم اللي صورت لكم في الفيديو ده، وكان اول مره الولاد ينزلوا البحر، فقلت ايه بقى اصور لكم كده. طبعا ام محمد كانت جايه تساعدني شويه في التنظيف بتاع الفراخ. آه وبدأنا ننظف انا وهي شويه الفراخ والحمام. طبعا جوزي ما كلمني قلت له مش هينفع النهارده نمشي مصيف، انا مش مجهزه حاجه، ان هي مش عامله حسابي، ما جهزتش حاجه خالص. قال لي لا انا حجزت خلاص ودفعت فلوس، وعارفك كل ما اقول لك يلا هتقولي عندي شغل، كل ما اقول لك يلا نغير جو هتقولي لا مش هينفع اسيب الشغل.
ففرصة قبل ما تنزلي كتاكيت في المزرعة، وخصوصا المزرعة دلوقتي يعني ما فيهاش حاجة كتير. فقال لي قبل ما تنزلي كتاكيت فيها وتتشغلي تاني وما نعرفش نسيب الحاجة الصغيرة، لا تعالي بقى ايه نمشي كده ناخد بعضنا، نغير جو مع الولاد شوية، وهم يومين 3 وخلاص. اول مرة نروح مصيف ونقعد فيه كام يوم زي ما قلت لكم كده في اول الفيديو. احنا دايما بنروح مصيف يا اما يوم واحد، يا اما السنة اللي فاتت كان اول مرة ان احنا نبات بره. تمام، نبات بره ناخد شاليه يعني يوم واحد بس. المرة دي زي ما قلت لكم 4 ايام. ده 4 ايام يعني لحد مشينا لحد هيبقى الاثنين، نهار الاثنين اللي هو النهارده، والتلات والاربع والخميس، وباذن الله هنمشي الجمعه الصبح او الخميس بالليل. ربنا يا رب يعديها على خير. وطبعا زي ما انتم عارفين انا اصلا ما بحبش اخرج كتير عشان شغلنا واكل عيشنا وكده. يعني انا قاعده دلوقتي بسجل لكم الفيديو والله العظيم، وقاعده شايله هم الدنيا على دماغي. قلت شغل هيتعطل وشغل القناه هيتعطل، والحمد لله. بس اهو هنعمل ايه بقى، الولاد واجعين دماغنا من اول السنه، عايزين نصيف. احنا نجحنا وجبنا درجات كويسة، احنا عملنا، احنا بنشتغل معاكم، طب احنا عايزين نصيف، كل اصحابنا صيفوا. ويجوا الولاد يقولوا طب احنا عايزين نطلع مصيف مع حد من صحابنا. طبعا انا ما امنش ابدا الولاد يمشوا في اي مكان وانا مش موجودة معاهم يعني. فباباهم طبعا قال لا هي ما بدهاش بقى، انا اخدكم معايا ونروح مع بعض كده نتوكل على الله، ونروح نقعد لنا يومين 3، مع انه هو اصلا ما بيحبش يخرج بره، واول مره يعملها بصراحه. وقعد عمال يقول فعلا 4 ايام كانوا كتير، لو يومين كانوا كفايه قوي، او يوم وتاني يوم كنا مشينا وخلاص. بس عايزه اقول لكم ان مرسى مطروح اول مره اجي مرسى مطروح، يعني اول مره اجي مرسى مطروح في حياتي كلها. تمام، ما شاء الله المية بتاعتها جميلة قوي، يعني المية جميلة قوي. وخصوصا الشاطئ اللي احنا فيه ده امان، هو شط مش معروف قوي، لكن امان جدا على الاطفال. لو حابين اصور لكم المكان قولوا لي، اكتبوا لي في الكومنتات وقولوا لنا صور المكان. حابين الاسعار كمان هاديه جدا على فكره، يعني دايما لما بنروح اي مصيف بنلاقي الاسعار بتاعتها النص بالنص. لكن دي ما شاء الله، يعني انا نزلت جبت طماطم مثلا، جبت الطماطم الحلوه الجميله جدا ب10 جنيه كيلو. جبت بطاطس ب15، جبت بصل ب20، وهو تقريبا يعني ب20 في كل مكان. والبطاطس برضو بتروح سعرها ما بين 10 ل12 ل15 في الحدود دي، يعني مش الارتفاع اللي هو الاوفر جامد قوي، اللي هو الحاجة تبقى غالية جدا واو يعني. لا، وكمان العيش زي عندنا، العيش السياحي الرغيف ب2 جنيه والصغير بجنيه. البيبسي الأصلي الواحد عامل اللي هو ال2 لتر ونص ده عامل 25 جنيه. فهو بالتقريب برضو نفس الأسعار بتاعت بره، أو زايدة حاجة قليلة قوي مش كتير. طبعا ما كناش مجهزين أبدا للمصيف، وما كنتش عاملة حسابي. فعملت ايه بقى، شفتوا الفرخة الكبيرة دي اللي هي في ايدي التسمين دي، ما شاء الله دي فرخة من الفراخ اللي أنا مكبراهم، اللي باقيين عندي يعني. وزنتها لقيتها 3 كيلو ونص. قلت لها تعالي انتي، وعندي بط في الفريزر وعندي فرخة تانية، فهناخد ال3 معانا. واكيد يعني مش هنعمل كل يوم فراخ ولحمة، هيبقى في اكلة سمك ولا حاجة هنجيبها برضو، ربنا يسهلها من عنده. الفرخة دي ما شاء الله 3 كيلو ونص. انا لسه ما عملتهاش، انا عملت النهاردة الفرخة الصغيرة. بصوا بقى، احنا طلعنا على شقة تبع حد يعني بيجيب باص كده، وبسؤال حد خاص من الشركة، وبيسافر بيه، بيودي ناس ويجيب ناس كل 4 ايام. فاحنا رحنا، كان المفروض جوزي متفق معايا على شقة يعني اوضتين وصالة، لان اختي جت معانا. فما جينا هنا بصراحة قال انا هقعدكم في الشقة دي وفي الشاليه ده. ان شاء الله لو عايزين اصور لكم الشقة اللي احنا فيها، حلوة جدا والله، جميلة جدا ما شاء الله، واسعة كده وبحري، واسعة جدا جدا ما شاء الله. دايما بيوت مطروح كده انا كنت بشوفها على التليفون على طول، يعني ناس عارضينها للبيع، دايما بتبقى واسعة ورخيصة. يعني هي واسعة ورخيصة، معرفش ليه، او متطرفة مثلا عشان كده رخيصة، مش عارفة. بس في حتت كتير جدا في مرسى مطروح تحت الانشاء لسه ما نشأتش، بس هي طبعا على البحر يعني متعمر وامان جدا وكويس جدا. لو حابين برضه اصور لكم قولوا لي صوري البحر، صوري المكان، صوري الاسعار، صوري الشاليه، صوري كل الحاجات دي. خدنا الشاليه اللي احنا قاعدين فيه او الشقه اللي احنا فيها 3 غرف كبار، كل غرفه فيها سريرين ومطبخ وحمام، حمامين، 2 حمامين، يعني 2 حمام حمامين، وفيها مطبخ وبوتاجاز
وشوية اطباق. بصوا بقى شايفين ده حاشر نفسه في كل حاجة يا ولاد، والله العظيم كل شوية يقوم يوقع يقوم يوقع الحامل بتاع التصوير ويرجع يحط وشه فيه. يا ابني اقعد خلي الناس تشوف، يا ابني خلينا نعرف نصور. بصوا بصوا يا دوب يعك ميه. انا غسلت الفراخ بتاعتي نضفتها والحمام وخليتهم زي الفل كده، وبعد كده رحت جايبه ميه جنبي، طبق ميه زي اللي انتوا شايفينه ده، وجبت فيه حبه طحينه. شوفوا بصوا بيشقلبكوا كده، كان عاملين شقلب الكاميرا يشقلبكوا معايا من فوق لتحت. وجبت شويه ميه بطحينه، وقلت ايه امشي ماشيه برضو على الفراخ قبل ما احطها في الاكياس. ميه بطحينه حمراء، يعني شويه ميه بطحينه حمراء. دي فراخ بلدي مشعر زي ما قلت لكم، كانت اكبر فرخه فيها، كانت عامله كيلو 950 تقريبا كده، وكان باقي كله كانوا هم طالبين اصلا الفراخ تبقى كيلو ونص، فانا لقيت اتنين بس اللي جم كيلو ونص، والباقي بقى كان ايه كيلو ربع كيلو وايه و650. في واحده جت كيلو 450، والباقي كله كان زي ما انتم شايفين كده نفس الاوزان اللي هي كيلو 600 كيلو 650 كيلو 800.